سيداتي وسادتي، طاب صباحكم بكل خير. لقد هبط الطائرة بحمد الله ورعاية بالدوحة حتى بقيت محلين ناشئ من الساعة 9:30. درجة الحرارة الخارجية 36 درجة مئوية. لراحتكم وسلامتكم واجعلكم بقاء جالسين في مقاعدكم إلى أن تتوقف الطائرة نهائيا وتتجه طبق حسب المقاعد. قبل مغادرة الطائرة تأكدوا من أخذ جميع أبعادكم الشخصية الموجودة في جيوب مقاعد أمامكم وأنفسنا العلوية. يجب من حضرات ركاب الترانزيت والمتابعين سفرا من لمحطات أخرى وجهة الموظفين العاديين تحت القادمين. نشكركم سفركم مع طيران الإمارات، فنشكركم فاستمتعتم برحلتكم. آملين أن نكون في خدمتكم مرة ثانية في المستقبل. شكرا وطاب صباحكم بكل خير.